شو اخباركم؟ okay، so مثل ما خبرتكم اليوم بدي اعمل ششبرك. ليلي ما بيعرف شو هي الششبرك، الششبرك هي عجين محشيه بلحم مطبوخ بلبن، هي اكله سورية وهي اكلتي المفضلة. فاليوم حبيت اعمل ششبرك لاني كثير اشتهيتها، فرح اعملها مثل ما ماما بتعملها، انه بعمل العجين انا وبعمل كل شيء انا. okay، نحن فينا نشتري العجين محشيه خالصة frozen وبس نسقطها باللبن، كثير سهلة، بس حبيت نعملها مع بعض. okay، فكتير سهلة، كل شيء بدنا اياه هو طحين، سكر، زيت، مي وملح، ما في شيء over يعني. فمعي ال machine اللي رح تساعدني عجن كل شيء مشان يكون كل شيء اسرع. خليني اشوف اذا شغالة. okay، وطبعا حطيت هي لانه هي تبع العجين. okay، غير هي. تمام. فهلا بدي احط 2 cups of flour، يعني كوبين من الطحين. طبعا رح احط لكم وصفة وصفة عادي عادي عادي، رح احط لكم وصفة العجين كلها بس خلص العجين. okay، so هي كوب، بدي انتبه هلا، we need another cup. okay، وهذا الكوب الثاني. تمام. okay، وهلا بدي احط رشة ملح، رح احط كل المكونات الناشفة اول، فبدي احط معلقة صغيرة من الملح. okay، ورشة صغيرة من السكر. هالقد هالقد، يعني مو المعلقة كلها، كأنيش okay مو المعلقة كلها. الله أكبر الله أكبر. كفي. okay، وراح اخلطهم بس مع بعض. okay، وهلا رح اعمل جورة صغيرة. okay، ما بعرف اذا شايفين، خليني اقربكم شوي مشان تشوفوا شو عم بعمل. okay تمام، فعملت جورة صغيرة هون. okay، وهلا بدي احط، ثواني بس خليني نفض هاي. okay، بدي احط ربع كوب من الزيت. okay، ف نحط الزيت. okay، هاي ربع كوب. وهلا ثواني، okay، وهلا راح حرك كل شي مع بعض بس شوي شوي مشان ما يطير العجين. بدنا نمكس الزيت والطحين مع بعض كتير منيح، بعدين شوي شوي نحط نص كوب من الماء، والمي دافية لازم تكون. okay، نمكس كل شي مع بعض. okay، هلا رح بلش احط مي شوي شوي. okay، رح اضيف شوي. نشوف كيف رح تطلع. بلشت تتماسك، خلينا نزيد بسرعة. لا شوي. ان شاء الله تطلع ظابطة اليوم. دايما كنت ساعد ماما، بس ماما اللي كانت تعمل العجين واللبن، يعني انا بس كنت احشي ولفها، بس انه اللبن سهل، انا بس خايفة العجين ما يزبط معي. بس ليش ما يزبط؟ شكله عم يزبط. okay. فاظن هيك تمام. خليني ثواني غسل ايدي والبس gloves دقيقة. okay العجينة شكلها بجنن وكتير طرية وكتير ظريفة وكتير حلوة، بس رح اعجنها شوي على ايدي، هيك حسيت لازم اعمل، بس مو كتير. okay الله، عملت عجين، عملت عجين. okay وهلا بدي احطها ثواني، رح احطها بهي. ما بعرف اذا لازم احط شوية زيت، بس شوي، حسيت لازم، بس هيك على ايدي شوي. okay شوي بس. okay رح وزعها عليها هي كلها. okay اخذ العجينة وحطها هون، تمام، وغطي عليها لتبت. لا هذا مو الغطا الصح، هذا مو الغطا الصح. okay هيك. okay وخليها ليه ما عم تسكر؟ ليه ما عم تسكر؟ لا في شي غلط. okay تمام. رح خليها جوا هي ترتاح لبين ما اجهز كل الاغراض الباقية مشان نبلش طبخه الششبرك. لا لسه في فرد وقطع وحشي، شكل الموضوع مطول. okay يا جماعة، so هلا عم جهز اللحمة المفرومه للششبرك. ما حطيت فيها شيء، بس قليت لحمه مفرومه، حقليها منيح بعدين اتركها تبرد، وبس اطفيها رح احط عليها ملح وفلفل، ما بدها اكثر من هيك. خليكني هلا عم قلي اللحمة وقليتها بالسمنه، بس انا بستعمل هي السمنة، ما بحب السمنة الثقيلة يعني. طبعا في عالم بيحبوا يعملوا ششبرك بيحشوها باللحمه النية وبعدين بيسلقوها، نحن بنعملها هيك، بنقلي اللحمة وبنحشي الششبرك بلحمه مقلية وبعدين بنسلقها. وطبعا هي طريقه ما بعرف، انا بالنسبة لي بحسها اطيب، انا ضايقه الاثنين، بحس هي فيها نكهة اكثر واطيب، وكمان غيث هيك بحبها. غيث بحب اللحمة المقليه، غيث مو ضايق ششبرك من قبل، ضايقها بس بالمطاعم، بس مو ضايق تبع انه كل اللي ماما بتعملها يعني. فهي اول مرة رح يذوقها شغل بيت وبس والله. بس هو بحب اللحمة المفرومه كثير، مو شوي يعني، بحب ياكلها بس هيك. okay رح بدي اقليها كثير منيح لتاخذ لون حلو، وبعدين رح احط عليها ملح وفلفل واتركها تبرد، وبعدين نبلش بالعجين والحشي. okay guys، صار العجين جاهز، وكمان اللحمة خلصتها وحطيتها على جنب، مثل ما قلت لكم حطيت ملح وفلفل وبس. فهلا بدنا نفرد العجين، فهي الشوبك، وبدي احط شوية طحين، خلينا نحطها هون بالكاسه. okay طبعا نظفت ال counter كله نظيف. okay غسلت ايدي، وهلا راح وزع الطحين. okay راح اخذ العجينة، العجينة كثير ظريفة. okay راح فرفدها هيك، بس شوية طحين فوق. okay okay هلا بنادي غيث كمان مشان نبلش نحشي الششبرك. okay هلا بدي افردها، بس ما لازم تكون كتير رقيقة. okay العجينة بتجنن بتجنن، ما احلى الوصفة. thank you ماما. طبعا ماما اللي اعطتني الوصفة اكيد يعني. okay رح حسيت سماكتها okay، بس رح فرفدها بس كمان شوي. ولازم كلها تكون level واحد. غايز okay غايز عم يجهز حاله، عم يغسل ايديه. شفت لي ما احلاها العجينة؟ شفت لي babe؟ اه والله. هي اللحمة كمان قليتيها صح؟ طبعا. okay سماكتها حاسه انا تمام لتكون fluffy. هلا غسلتها. okay بدي بلش قصة، احطها شوي. بدك انا اعملها؟ بدك تقصقص؟ اه خذ اذا بدك. انت بدك؟ ما عم تفرق معي. شو فرقت؟ مشان يعني سهل عليك، حط هون بعدين. ما في داعي تضل عم تحط، خلص بس مرة. بس لا اسمع، ال rule انه مشان ما you don't waste عجين. حاول قد ما فيني. قد ما فيك قدام وفوق، عشان حرام we waste. okay okay برافو. لا خلص كمل. ايه بس قريبة ولفوق، فيك تعمل اقرب بس يلا. okay baby لعبتي انا قص العجين. okay بس شفت لي شو soft قصتها، شو سهلة. نسكر هذا الباب. هلا بالاخير تطلع العجينة طعمتها شو؟ عطر. لا غيث، نسيت اقول لهم انه هي غطا عطر، بس انا نظفتها غسلتها. بتطلع عجينه بريحه الفانيلا. فانيلا يعني you're wasting هدول، فهمت؟ لا حبيبي هاي مثلثة يعني مستحيل. لا تعال افتي ورجيني. فهمت؟ مشان you don't waste. ايوه okay فهمت. نحن ما بنحب. طب هاي شو؟ عادي عادي ما بتفرق، نفردها بايدنا anyways. انا فكرت لازم دائرة كاملة. فهمت baby؟ okay. انا بتضايق اذا مش دائرة كاملة يعني. OCD معك بس شو؟ برافو babe والله. اي you can you can، بس انتبه ما تقص هاي. خلص اعملها هون. لحظة لحظة. okay بعدين. okay تكمليها كلهم؟ امتى الاكل بتخلص؟ والله لسه عنا حشي ونسلق الشش بركاية. كمل عني كمان؟ كمل حبيبي. شكلك كثير مبسوط انت عم تقصقص. مشان نسهل عليكي. هلا صح؟ بس قصة مزبوط مشان بس هدول اللي حناكلهم؟ ايه. هدول بكفونا؟ ايه. طب واللي الك ما بدك؟ هدول لإلي بس صح؟ كلهم إلك؟ ليش حاسس انه لا مش قليل صح؟ هي يعني كمية لشخصين. دائما العين تاكل قبل التم، قبل الحاجب. okay خلص. okay كفي. ليك شو عملت هون انت؟ خلص ما فرقت هلا، مش حطلع عليه اذا مش دائرة مزبوط، مش حاكلها مثلا، حاكل عن اي شيء يعني. كانت مثلثة. ام برايي بتعرفي شو؟ ما قصيتهم مزبوط غيث. هاي انت قصيتيها. طيب okay. بعدي لي بعدي بعدي لي لك. بعدين لعلمك سحر ال غيث ما في داعي، ما بدي اتفلسف. حبيبي بس ثواني. طيب شو بكي؟ لا لا شو بكي؟ غيث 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 اختصر هيك هيك. حبيبي انا بدي اساعدك. ما بدي تساعدني، خلص اتركني. استغفر الله، يعني ليه جيت انا مشان ساعدك؟ انا بدي اياك تحشي، ما بدي اياك. والله كمان. ايه انا خلصت مهمتي. لا الحشي هي الاكشن. اعتقد الناس حيكنسلوا من بعد هاي المهمة. ليه؟ العجين، لان شغلتها صعبة. لا ما أنا صعبة، ليكني أنا عملتها. okay baby. بقي شوي من العجين فبنفردها أو خليها ترتاح، أنا بتذكر هيك ماما كانت تخليها ترتاح. okay. كيف بدي اريحها يعني؟ يعني تتركها لحالها شوي. okay. تعي احطك على الكنباية، شو؟ لا بس اتركها شوي هون، اتركها بنرجع لها. okay اول شيء خلينا نحشي. ليك ما تقرف مني. ما في غير طحين، مي وزيت ويعني ما أنا القصة. لا ما هو هذا مش مبرر يعني انك اكلتي، يعني مثل عم جيب لك لحم مفروم عم بقول لك كليها نية، كلي اللحم مفروم، يعني نحن بناكل. بتعرف انه انا ماما وقت كانت تعمل الكوسه محشي، حشوة الكوسه محشي تبع الرز هي ونية باكلها. ما شاء الله. okay غيث هون خلينا نلبس gloves لانه عم نلبس كثير اشياء حسيت. عادي بيروح. okay هون عن جد ركز لانه هون صار وقت الحشوه. okay okay so بنبعد هدول. هاي glove الك كمان. انا sorry بس ال glove مقاسه سمول. اختنقوا اصابعي. okay خلص شلحها شلحها. لا لا شيلها شيلها خلص هيك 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 مرتاح. يا الله رح يخبص. okay شوف رح تاخذ العجينة رح تفردها شيء بسيط بهي الطريقة. okay okay لا بس ما please. طيب في اصبع ناقص. تمام فايه فاللي بنعمله العجين بناخده وبس بنفرفته هيك من النص. okay okay ما علينا. okay بعدين okay بتاخذ لحمه وبتحطها بالنص. okay واللي بتعمله بعدين انه بنبلش نسكر العجين، we pinch لفوق. okay لازم نتاكد انه هي مسكره، we start pinching pinching pinch pinch pinch، فبتطلع مثل السبوسه بهي الشكل. okay okay هون الحركة اللولبيه، بجيب هاي بتعمل صارت ششبرك هاي. okay هيك لازم اعمل ايه لازم. لا هاي هي هاي الششبرك. تفضل حاعملها مرة ثانية معك. okay اصابعي اختنقوا. استني حاول حاول تسويها. لا بدون، ما بدون. okay حاول تسويها بدون. okay okay حنعمل شوي شوي، ما ترققها ما ترققها هيك. okay خليني انا اتصرف بس عشان انا عم بعمل، عم ساعدك كمان. okay حاعمل هيك. okay بعدين بحطها هون ايه بالنص. okay بالنص. okay بعدين بعدين we pinch لفوق. بهي الطريقة بهي الطريقة. طب دوقها دوقها كلها كلها لقمة وحدة. ما حاكل عجين. طب غيث يعني يا اعملها صح يا اعملها يا لا، يعني اعمل شيء. okay بعدين بتعملوا هيك. خنقوني هدول والله. طب اشلحها، قلت لك اشلحها، انت عم تقلي لا. okay بعدين بنحطها على ايدنا. هي علينا، بنحطها على ايدنا ونعمل هي. okay كنت عم بعمل هيك. okay هيك عشان تطلع هاي الشكل، هي بضل توقع مني. okay وحتى هي راح اعمل لها هي صعبة ما حعرف اعملها. غيث بعد شوف ما أنا صعبة ابدا. راح افردها من هون. okay okay بالاصبعتين هيك هون. okay راح اعبيها لحمة وبالاصبعتين بتساعدني اني سكرها. okay هي pinch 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 pinch، هي خبة. اي وين نص راسي؟ نرجع نعيد babe. جورة نجيب اللحمة. لا انت عم تتغدي حبيبي، ما تعلميني. بنحطها هي كلها واحدة اللي اكلتها. okay نبلش نسكر بهي الطريقة. okay طب ليش ما عملناها وحدة كبيرة؟ حطيناها مرة واحدة وبعدين قسمناها واكلناها. والله ليه العذاب؟ okay and then we just do this. طب حجرب بعدين. okay ثواني، بعد ما نعمل هيك بتاخدها بتحطها على ايدك وبتكبسها هيك، فبتصير مثل الطاقية. هيك. okay ممكن مساحة شوي. ما كتير ترققها وما تكتر كتير لحمة جوا. ايه ممكن تتركيني بحالي. يا معلمين يا بتوع المدارس. شو؟ اوه برافو عليك، برافو عليك. لا pinch. لا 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 لا، صح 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 اللي عملتها، بس هدول بيكونوا لبرا. okay تاخذ هي تحطها تحت هي and pinch it. برافو. هلا حطها على ايدك هيك هون هيك، شوف على اصبعتينك هون. okay وبس كبس هي عشان بتصير مثل هات. برافو برافو، لا كثير حلوة. خلص هيك انا حامل شو اسمه، انت اعملي الباقي. كيف يعني؟ انا حامل لك العجينة هيك، انت بتعملي الباقي. لا انا لا هي كثير رققتها، مو هيك، انا عم اقول لك بس من النص. انا بحبها رقيقه، ما بصير غلط بعدين بتنشق بتنشق. انا بحب تنشق. بس عملتها صح. Practice makes perfect. كمل بس انتبه تكون مسكرة منيحة من الجوانب مشان ما تفتح بالسلق. okay انت اللي شكلك عم تتغدى. ايه شايفتك. سكرها منيح من هون، مسكرة. برافو حبيبي والله والله برافو، طلعت صح. سكرها منيح من تحت برضه بدها تفتح. ما شاء الله هذول كلهم طبعا، هذول هاي كل الشغل هذا. عديلي شوي ولو guys enough enough والله enough. خلص okay okay خلص خلص خلص، بلا غلاظة بلا غلاظة. غيث غيث stop، عم بطبخ. غيث okay so هلا بنحط اللحمة. غلظة babe فرجيهم هاي اللي عملتها. والله برافو طلعت كثير حلوة. اخذ صورة معها؟ ايه خذ صورة معها. شوف الفن، شوف الفن والرقي. غيث ليك علمي كيف؟ هاي مش انا. بلا هي انت. سكرهم منيح والا بيفتحوا بالهذا بالسلق. مش طلبنا مشاوي احسن؟ يعني بدك يعني ما اطبخ خلص. لا لا كثير عم بترققها baby. غيث من جوا حبيبي والله بالقلم بتفتح بالطبخ هيك، بس من جوا ليك ليك. okay كثير عم تكبرها يعني ما بعرف ليه. عشان تسكر معي منيح. لا مو صح هذا الكلام، ليك ها بتسكر حتى لو انت ما كبرتها. شفت؟ شو شفت؟ عم تكبرها كثير، عم تحط كثير لحمه جوا عشان يعني اشبع بلقمتين، مش انه ضلني اكل عجين عجين عجين. ليك كلها لحمه. ليك هاي عجين فاضي. هي مشان تسكرها حبيبي. يا طلعت معاطة. عادي المهم المهم تتاكل. طلعت كل شيء الا ششبرك. بتعرفوا انه انا ما كنت يعني لحد الان، مش ما كنت لحد الان يعني ما بعرف مثلا لما يقولوا لي شيش برك و شاكريه وشاكريه وشي بقصعه وهدول الاشياء، ما كنت بعرف انه اي هن الطبخات. انه انا سوري يعني، بس ما يعني اكثر شيء كنا ناكل دجاج بالفرن، ورق عنب، محاشي، اكلات سورية سورية بحت. ما كنت جرب، خاصة انه عندي حساسية من اللبن. فنص لا ما عندك حساسية من اللبن، عندك حساسية من الحليب. من الحليب. المهم عم اتزوج وحدة اكلاتها المفضلة شيش برك وشاكرية. عن جد؟ فهي اول مرة حدوق انا هالاكلة. لا اكلها بالحمدية انت صح؟ لا. مو دايقة بالحمدية؟ لا اكل شيء بالكبة، كبة باللبن. كبة باللبن. ايه. إيه بس أيوة. اللي بالعجين ما بعرف، كنت لان بحسها انه ثقيلة. مش ثقيلة، نية. شو بيسموها؟ مش نية. نية، لا بتنسلق. انه عجين، انه عجينة، فهمتي؟ okay. كنت اكنسل شوي. لا هي مو نية لانه بنسلقها مثل المعكرونة فبتنطبخ. بعدين بتسقطها باللبن. بس please سكرهم منيح. ايه حياة امي ابداع. شوفي. اي والله رجيهم اياها، والله برافو. هاي في حلاوة على فكرة هيك بحطوها كمان صح؟ ما بعرف. حبيبي مش هيك. اسكت حبيبي. okay. انا اللي علمتك. شو بيقولوا؟ علمنا شو على الشحاده سبقنا على البواب؟ علمنا العسل على الشحاده. العسل؟ كيف يعني؟ انا يعني صدور استريح. طب باقي اللحمة هدول شو حنعمل فيهم؟ ساندويش الي. هلا لسه في عجين على فكرة بدي افرده واعمل منه ششبرك. طبعا انا بحب هاي اللحمة كثير. ايه قلت لهم. حبيبي ليه برا السين انت؟ والله هي لانه انت بدك عم تدفشني يعني. لا انا كنت انا عم بقول لك اعطيني مساحتي يعني. تعال. بس ايوه وقفي بس خلص. مدي راسك شوي لورا. okay. ايه guys، ان شاء الله تعملوا الطبخة اذا عملتوها او اذا عم تعملوا طبخات ساره. ايه بس شو عم طعم الطاولة نحن؟ ايه مفشكلين، شو نعمل؟ مفشكلين نحن، شو نعمل؟ مفشكلين ابو شهاب. حلوة. برافو حبيبي والله عم تبدع. full mark. بس في وحدة عيني عليها حاسسها كثير معاقة. هاي؟ هاي أول ما تسلقيها حتطير اللحمة لبرا. أنا من هذا الشيء خايفة، مشان هيك عم نعمل هي الحركة مشان نسكرها مزبوط. ليك كيف وقت عم حطها هون عم حاول أقفلها، فهمت؟ إنه هيك عم حاول أقفلها من هون. هذا أهم شيء إنه تكون مقفولة. okay ف please, and you're not, we're not pressing, we're pinching up. Okay. Okay. So. Baby, I'm proud of you. أنا كتير فخورة فيك إنك أنت عملتها. حاكل أكلات والله حتضايق وأنا عم باكل، حقول هاي قد تعذبت فيها مثلا ضلت دقيقة حاكلها بثانية. حتضايق بس مش مشكلة. تحتي تعالي. يلا شو لازم نحط هون؟ بدك تنظف بس، جيب محرمة. لازم نحط. okay بس بدي اظبط هدول الباقي، اتاكد انه كلهم مسكرين. محرمة ولا؟ اكيد مش حاط ديتول صح؟ انا حطيت ديتول بعدين مي، بس هي already منظفة يعني، بس عليها لحمة يعني. شو هذا بس؟ هاي مش انا. بس كيف يعني مو انت؟ مو انا، يعني هذا زياد. شو هاد؟ استغفر الله. يلا امري لله، شو بدي اعمل؟ okay. يا الله كثير مفشكلة هاي، مسكينة زعلت عليها. okay يا جماعة، هلا صار دوري افرش العجين. ما بيسووا لها هاي الحركة هن؟ لا لا لا، ما بيسووا لها هاي الحركة ابدا. غيث غيث عم تلعب بلعبة. ما عم بلعب بالنعمة، حاج تقولي لي عم بلعب بالنعمة. هاي بيعملوا لها هيك، عم يعملوا لها هيك. فكر حاله عم يعمل بيتزا. شو بدك عجينة مدورة؟ فكر حاله عم يعمل بيتزا. ما ترققها، نحن ما بنحب رقيقة رقيقة. ايه okay. هلا بتلزق بالسقف. هو انا هذا اللي حاسه. 3 جبنة 2 زعتر. والله. نحن ليه ما شلنا هاي علي؟ ما عم تنشال، حاولت. غيث حبيبي. حبيبي انا بعرف بعرف، بس كنت عم بس ليك هون، هون خفيفة وهون سميكة. بعرف بعرف، انا بس شو اسمه عم بغلط عليك. شوفي هلا برجعها، شوفي ها شفتي؟ لا هون رقيقة، رجع عيد. ليك ما فينا كثير عاطيني، ما عم انت مليت منك، روح ما بدي اياك تساعدني. شو عم بصير؟ بتفتي؟ بسم الله. غلط حبيبي. إذا لعبنا فيها كثير بتكز، إيه؟ okay هاي علمتها لسارة كيف تعملها. هلا صارت جاهزة. هلا انقص، صح؟ بس الأطراف. ممكن أقصهم أنا؟ بتعرف شو، أنا حروح أقعد أحضر أو ألعب بلاي ستيشن. لا أنت كنت طلعت شاطر بالحشي، فممكن تجي أنا بطلت. ليه؟ بدي أستقيل. بدك تستقيل؟ ايه. ليه؟ خلص. لا تعال. okay. إقناعك سهل جدا. بلش؟ ايه بلش. هاي بنرجع بنكبتلها ونخليها ترتاح. بس مو كثير تقع، ايه حبيبي؟ هالمرة بدنا نعملهم مزبوطين. بدي اعلمكم اياها step by step، okay؟ فبنحشي، نعمل جورة صغيرة هيك، بس شيء بسيط من الفرفدة، وبنحشيها باللحمة، okay؟ بعدين بنسكرها مثل السمبوسة لفوق هيك pinch، okay؟ فبتطلع مثل السمبوسة. تمام؟ هيك. بعدين هدول الاثنين لقدامنا وبس بنحطهم فوق بعض وبنرجع نكبسها، بنقفلها ونحطها على اصابعنا ومندورها مثل الطاقية. يعني اللحمة بنعمل لها هيك، okay؟ وهيك بيكون شكلها النهائي، cute مثل الطاقية. شوفك حبيبي. بلش مع. وين اللي هلا عملتها؟ هيها. وينها ممكن شوفها؟ وحدة من هذول. ارجيني اياها. ما بعرف، يمكن راحت لهونيك. كيف يعني يمكن راحت؟ كيف يعني؟ عم تخبيها عني؟ شكلك جبت العيد فيها ما؟ لا اعوذ بالله، لعبة ال هاي زعبطة مليون بالمية. هاي لعبتي. بس بعدين بعد ما نخلص العملية قد ايه بدنا لحتى ناكل؟ يعني لنقول تقريبا نص ساعة. نص ساعة يعني مش كثير. فتحت. يا الله حبيبي. نعم لأنه في زيت. pinch pinch حبيبي. okay حبيبي، I will pinch. okay okay يا قلبي، I will pinch. كم مرة بدي اقول لك كيف؟ sorry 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 حبيبي sorry. طلعت من ال mood، طلعت من ال mood. يا لطيف يا لطيف. okay okay okay، رح نخلص كل هاد ونرجع لكم. okay so حبيت فرجيكم العجينات هدول هن. فهلا صار وقت انه نحن نسلق الششبركيات شبركيات، وكمان نجهز اللبن. الششبرك بالمي، okay بسم الله، مشان يا رب ما يفتحوا. okay، وكيف بنعرف انه الششبرك استوى؟ بيطوف على الوش. لهلا الطبخة شكلها سليمة، شكلها ناجحة، امورها تمام. okay هلا بنخليه نسلق الششبرك لبين ما نجهز اللبن. okay okay، هاي بس قلبي رح تفتح. okay تمام، هلا بنتركهم على النار وهلا ننتقل للبن. هون عندي كيلو لبن نستخدم هاد، okay، وكمان نشا وملح. okay، اللي رح اعمله اني رح احط اللبن بالطنجرة على البارد. okay، هيك تمام. ورح اجيب معلقة كبيرة وحط معلقتين كبار من النشا. لا هاي ما كانت كبيرة، ثواني، هاي واحدة. رح احط بس نتفة لاني حسيت اني ما حطيت كثير بالاول. okay، هاي معلقتين كبار نشا، رح نخلطهم مع بعض على البارد. طبعا رح تقولوا لي لا عم تخرمشي الطنجرة، الطنجرة تبعي non scratch. okay، اخلطهم كلهم مع بعض. okay، هلا رح احط معلقة صغيرة من الملح. بس. okay، هلا رح احط، رح اعلي النار. اي، ورح بلش اخلط. okay، بضل عم اخلط لتغلي. تمام. okay، so اللي عم بيصير اني انا عم حرك اللبن هلا على نار متوسطة، مو كتير عالية ولا كتير واطية، حاططها على الستة يعني. okay، وعم حرك بس شوي شوي، ما عم بخفق خفق، بس عم حرك وما ضفت شي. عم بستناها تبقبق، اول ما تبقبق رح احط الششبرك باللبن، وبعدين رح بلش احط من مية الششبرك بس شوي، يعني كبجاية كبجاية كبجايتين ثلاثة، هيك شوي شوي وانا عم حرك. اهم شيء ننتبه انه نضل عم نحرك الششبرك اللبن ل10 دقايق مشان ما يفرط معنا اللبن، وكمان ما نخفق خفق، ما بدنا bubbles، بدنا اياه يكون هيك انه عم نحرك شوي شوي مو بسرعة. okay، لانه اذا حركنا بسرعة بنبلش نخفق. تعال غيث اذا بدك حرك اللبن لانه تعبت، بس شوف كيف عم حركة. okay، ممنوع توقف تحريك. okay. بس شوف عم حركة شوي شوي. قد ايه بده تحريك؟ قد ايه بده يضل؟ 10 دقائق. okay. بدك تضل عم تحرك، عم تقلجني. بس شوف. طيب انا عندي بس شو عندك؟ اعلان. يلا. اذا انت عندك اعلان اعملها، انا منيحة، انا تمام. لا لا خلينا خلينا. okay، شوف حبيبي ممنوع يطلع bubbles. okay، ما عم نخفق نحن. no bubbles. شوي شوي. لازم شوي شوي؟ شوي شوي. ليك بلشت تطلع bubbles. حبيبي والله انت لما اعطيتيني اقسم بالله كان في bubbles. ايه من النص هيك، من النص حرك بالنص، بعدين ارجع هيك حرك wide. okay، إلها تكنيك، بالنص بعدين wide، 3 مرات هيك بالنص بعدين. برافو بيل، انا بدي اعمل رز اليوم، رح اعمل رز بالشعريه. لا خليني اوقف تحريك. sorry. okay يا جماعة، بقبقت. فهلا طلعت الششبرك okay من المي، وهلا بدي بلش رجعت بقبق حطهم. ما تحرك كثير، ما تحرك هلا، بدك بعدين تخلط الهي. عقلي. بدك نقلبهم؟ لا ما بدنا نقلبهم، بس هيك. okay ثانية بس. عم تبقبق. okay I understand. لا توترني، لا توترني. بدي اياك تحرك، بدي اياك تحرك. شو حرك؟ مش قلتي لي هلا حط شوي مي، ما تحرك الششبرك، ما تحرك الششبرك. حرك حرك. حبيبي خدي انت حركي. ليك الششبركاية علقت جوا. طب ليه ما حرك بهاي؟ ثانية حبيبي، ثانية. okay بس دقيقة، بس دقيقة، لأنه هاي كثير حساسة. سلامتك. okay عم حط هلا كبجايات من مية الششبرك. بس حاسة عم بعمل شي غلط، بس لأنه ما عم بقدر حرك الششبرك هو باللبن. بس بعدتهم على جنب وعم حرك من النص وعم حاول انه وزعه. طلع الواحد لازم يحرك بالمعلقه. حسيت لانه بالشبك مستحيل. انا رح احط لك مي، رح نضل عم نحط مي لنوصل للسماكه اللي احنا بنحبها. بعتقد هيك سماكتها ممتازة. لا هي كثير سميكة، تعال حرك هلا. بس شوي شوي تحط المي، حرك وين عم نحط المي. حرك حرك all around، all around، ما تخلي المي هيك تعمل. بس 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 شربيها شوي شوي يعني. قول للناس هلا انه حطيتي انت هاي. شو حطيتي؟ انه حطيتي العجين قبل هاي. ايه المفروض نحط المي قبل العجين، بس ماما قالت لي اول ما تبقبق سقطي الششبرك بعدين حطي مي. فمفكرتني انه انا هيك ذكية من الله بالطبخ. لا انه بالعقل يعني الواحد على فكرة. حبيبي انا عم حاول الحق قوانين ماما مشان تطلع نفس الشيء، مو الحق معي. الحق الطبيعة شو بتقلي؟ اعطيني حبيبي، حاستك انت ما عم شو هالتحريك؟ حق عليك. okay عم نحرك شوي شوي مشان ما يفرطوا الششبركايات. تشوبت. okay لساتها على نفس هلا فيني اعلي على ماما صح. 8 حطيتها على 8. خليني ارجع احط شوي، احط مي. الله شكلها ششبرك، شكلها بيطمن. مطفي عليه النار بس؟ ايه مطفي. okay غيث فيك تجي تحرك هاي؟ بالمعلقة الخشب؟ ايه اظن هيك تمام. so هي هي الششبرك، وصلت للسماكة اللي انا بدي اياها. okay ضليت عم زيد مي من مية الششبرك اللي سلقناها ووصلت للسماكة اللي بدي اياها. هلا حطيته على نار خفيفة 5، انسوا الكركبة اللي هون، وعم بعمل الرز على جنب. فبس يخلص في لسه عنا الكزبرة والثوم على الوش. yum. okay الطريقة اللي ماما بتعملها انه نحن بس بنسلق ششبرك ما بنشوي. في ناس بيشووا بالفرن، بال air fryer، شو ما كان. في ناس حتى ما بتقلي اللحمة وبتحطها نية، بس نحن هي الطريقة اللي بنعملها. فجربوها وخبروني اذا حبيتوها ولا لا. okay هلا الششبرك على النار، تاركته على نار كتير واطية. okay وهلا بدي اقلي الكزبرة والثوم مشان نزينه على الوش وبيعطي طعم كتير طيبة. فاللي رح اعمله اني بس خلص الكزبرة والثوم رح احطه بالزبدية الششبرك وبعدين زينة لانه ما لازم نحركه. ف هي الزبدية. okay هلا رح احط معلقة سمنة. okay okay معلقة سمنة وزعها في كل مكان. okay ما بعرف اذا شايفين بس الطنجرة كتير كبيرة، sorry. okay رح نزيد بس شوي. okay وهلا رح نزل الثوم. الحمد لله ما شفت ايدك عم تحطي سمنه، بس شفت علبة السمنة. okay رح نقلي الثوم. خلاص شايفه قد خلص منها؟ شو حبيبي بتعرف تعمل ايه يعني من اول ما سكننا بالبيت سكوت، كل يوم لقمة سكوت، لو كل يوم لقمة كان خلص. المهم بدنا نقلي الثوم ليصير هيك لون ذهبي حلو، بعدين ننزل ال ريحة الثوم المقلي يعني بصراحة. ريحة السمنة. كيف يعني ريحة السمنة؟ هي السمنة ما لها ريحة. شمها. إلها ريحة؟ okay رح okay وهلا رح نضل عم نقلي الثوم ليصير لونه ذهبي حلو. لحظة وطي النار، ما بدي يحترق الثوم معي. okay شو عم تعمل؟ nice حلوة. okay okay صار لونه ذهبي حلو. هلا رح احط الكزبرة، بس لحظة بس حرك الثوم شوي، حسيت انه بيقدر ياخذ لون احلى. okay وطيت على الرز لانه الرز شكله تمام خالص. لا تمام تمام الثوم تمام. حنزل الكزبرة وقليه ليذبل. غيث غيث بدي مساعدتك بسرعة، بدي مساعدتك بسرعة. يلا جاي. حط الششبرك بال bowl بسرعة غيث بسرعة. غيث غيث عن جد عم بحكي. غيث انتبه. الله بس جيبوني لهم. okay وهلا عادي تعمل لها هيك. okay ما شاء الله غيث فرق التدخل بطيء، دبلت الهي بس لا تخلوها تدبل هيك. okay وهلا بدنا نوزعها، بس هلا كيف بدي اسرع من هيك بتعب. ممكن انا اتصرف؟ بشو؟ كيف وزعها؟ لا؟ okay. تعا تعا زعلت عليك، تعا خذ. بس وزعها بكل النواحي، like all of it، مو بلوب. okay please. شوف هلا لو اختلف التوزيع. بتعرف شو اخر شيء حتطلع الطبخة مش طيبة، بس لانه انا حطيت هي اللي فوق. خلصي انت امورك بعدين انا بتصرف، okay؟ ليك. الله، علميني وين تعلمتي كيف توزعي؟ ما شاء الله التوزيع. لا تمام. كل واحد عاطس هون، كان اكل تبوله وعطس هون. ما اغلظك، ما تحكي هيك، ما تحكي هيك. لا لا بس والله كثير حلو شكلها. اكيد حلو شكلها. والله كثير حلو. طيب شنو؟ عادي تعطيني قبله؟ هي هي. شو اسمه؟ اوبلوم. اوبلوم؟ اوبلوم. وين حطها؟ ها؟ ايه. صار في عجقة، انعجقت. وينه؟ وين المعلقة غيث؟ غيث. مو القصيرة مثلا. تفضلي. بس انت حطيتي شعرية صح؟ ايه. ما شفتها. ما حطيت كثير، شكلي لازم كان كتر. بس انا حاطة، بس ما بعرف يمكن حطيت الرز الغلط، الرز طويل. ما بعرف. روزة هذا هو الرز، بس ماما قالت لي هذا. والله صح. صح؟ ايه والله، شايف شعرية مع يعني ما شاء الله توأم الشباب. والله شفت حطيت شعرية، وين اختفت؟ خلص اسكت، اكيد طيبة. اكيد طيبة حبيبي، اكيد. يعطيك العافية. شو حط شيل هاي؟ خلص خلصنا؟ ايه خلصنا من هاي. صح، هاي لازم red carpet هاي بعدين. ما صح؟ كثير عليها شغل. اي والله. يعني مثل ما قلت حناكل الساعة 6، اكلنا الساعة 6. اي والله بالضبط، سبحان الله. بس شفت قد ايه بتاخذ وقت؟ ايه. ريس كل شيء عملته from scratch. والله كفو. والله فنانة. يلا انت شيل الوجبة تبعيتك، انا بعمل لك اكشن. انسى الموضوع. الله سخنة؟ لا تقولي لي سخنة. لا تقولي لي سخنة. لا تقولي لي سخنة. لك حمر. هون هون كان نص عم يحترق نص عادي. ان شاء الله اشوف الاطلالة على الابراج. ليه هيك محطوطين؟ ليه هيك عم محطوطين؟ ما بعرف. عم يراقبوا ششبرك. هيك انا حامله رز مثل ال baby. هذا شكله ابدا مو رز تبع شعيريه بس. المهم انت تستخدموا رز شعيريه. إيه تمام؟ يعني ما بعرف انا بين الرز ال sun white وبسمتي ومصري وما بعرف يعني، بس كان لازم. خلص حبيبي هلا بندوق نحن وبنجرب، يمكن يطلع طيب هيك. اكسترا شعيريه، او يمكن لازم كان قليل شعيريه اكثر. لا يمكن حبه الرز شو اسمه لازم تكون اصغر، نوعية الرز. Guys ريحتها بتشهي. تعال حبيبي حط لك، اعطيني الزبديه. لا عادي ترفع لي اياها. شكرا. لحظة. Okay بدي اكل هو اول بدون رز. رز؟ انا باكل ششبرك بدون رز على فكرة. لا انه okay. ايه تمام تمام. كاملة ولا؟ اليوم على حركة المعجين فاضي. ايه هلا بقول لهم. قول والله. حياة الله كثير طيبة والله. هي ششبرك عجبتك؟ والله طيبة. طيبة؟ كثير طيبة. كثير طيبة. والله بي. عن جد بتاكل بلا رز؟ أنا بحبها بدون رز، بس أنا لإلي مثلا باكل ششبرك بدون رز، بس في ناس بحبوا ياكلوها مع رز. أنا بقول إنه over الرز يعني معها، لأنه already فيها عجين. بس خلص أنا ريحتها نفس تبع ماما، نفسها. بس هلا بدي ادوق الطعم اعرف اذا نفس تبع ماما ولا لا، بس شكلها يعني ما عملت شيء غير. Guys ونسيت لكم شغله، انا وقت لف الششبرك من انا وصغيره كنت لف وحده فاضية، okay؟ وحده او اثنين فاضيين، انه بدون لحمه، بدون ما احشيها لحمه. فبالطبخ وقت تجوا تاكلوا، okay؟ اذا طلعت لكم الفاضيه بتكونوا محظوظين، بس نسيت اعمل وحده فاضية. بس وقت تعملوا ششبرك اعملوا هاي ال activity هيك بالعيلة يعني، اعملوا وحده فاضية وشوفوا لمين تطلع له الفاضيه. Okay guys هلا صار دوري دوق. Okay so هاي الششبرك هاي رح اقسمها بالنص. الله. Okay ندوق. انا مو مصدقه انه انا عملت هذا الشيء. Guys كثير طيبة، نفس تبع ماما، نفسها نفسها نفسها. اعطيني ملح، انا بحس انه بس بدها شوية ملح، انا بحب الملح معها يعني. كثير طيبة بس guys كثير طيبة. والعجينه guys انا عملت العجينة، انا مصدومة من حالي. هي اكلتي المفضلة وانا عملت اكلتي المفضلة. والله انا بحب الملح بس ما جد ما بحب. كثير طيبة. Please اعملوها خبروني. كثير تكرر هذا السؤال انه نحن ليش بنكتر كمية الرز؟ لانه العاملة اللي عندنا بالبيت كثير بتحب الرز، فبيضل بالبراد ودائما بتسخن وبتاكل منه، فبعمل انا كمية منيحة مشان تقدر تاكل منها امتى ما بدها. اول شيء في فرق بين الششبرك والمانتي، اظن كان اسمه صح؟ مانتي؟ لا Tuesday. سخيف. في أكلة بتركيا بيكون باللبن البارد ولبن حامض أظن بيحطوا معه، يعني تكون حامضة وباردة، وأصلا لفتها ما بتكون، ما بعرف كثير مختلفة، يعني لا تقارن بالششبرك، بس الاثنين طيبين. أنا شو بني علقت ما عم بعرف أحكي، الاثنين كثير طيبين، المانتي اسمه مانتي والششبرك. okay okay اكل.